فنحن نزينها بالجهد. أصل الدنيا الظلمة، فنجتهد للضوء، وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. هذه الآية تدل أن أصل الكون الظلمة، لأن شبه الكون بالبقرة وبالبهيمة. سلخ الإهاب، فنسلخ منه النهار، فشبه النهار بالجلد والإهاب، والجسد البهيمة بالليل، فنسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. فالنهار وليس أصل هذا الكون، بل الظلمة أصل هذا الكون. فإذا هم مظلمون جملة اسمية، فإذا هم مظلمون يدل على الدوام والاستمرار. فأصل الكون الفساد والخراب والوسخ. نطهر ونزين ونجمل ونعطر ونبخر، وإلا أصلها النتن، الوسخ، الفساد، الخراب. إذا لم نغتسل ماذا يكون حالنا؟ إذا لم نغسل ثيابنا ماذا يكون حالنا؟ فلهذا هذا تعييدا لقولي لكل شيء زينة يتزين به ويتجمل به، ثم نشتاق إليه وننجذب إليه لما رأى. كما هذه الغرفة ترون، هذه زينة. فزينة الإسلام والمسلم، وزينة الإيمان والمؤمن، وزينة الدعوة والداعي حسن الخلق، مكارم الأخلاق. يزين الإسلام والمسلم، يزين الدعوة والداعي حسن الخلق، يحسن الإيمان والمؤمن، ويجمل العرب والعجم، ويحسن الأمي والعالم، والفقير والغني. هذا تراث لا يقدر ثمنه، لا يقدر ثمنه. أضرب لكم مثال من كتاب الله. لما تعب النبي عليه السلام في الدعوة، والدعوة رأس الأعمال، على قمة الأعمال، فنهاه ربه وقال له: فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، عليك بالقصد لعلك باخ نفسك ألا يكونوا مؤمنين، لست عليهم بمسيطر ما أنت عليهم بجبار. كل هذه الآيات يدل على القصد. اجتهد ولا تقتل نفسك. لما أنفق كل ما في يده فنهاه، لا تبسطها كل البسط. والإنفاق هذا كذلك من أهم الأعمال، من أعظم الأعمال. لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط، عليك بالقصد. وفي العبادات الصلاة على ذروة سنامها، ولما تعب في الصلاة وأطالها فنهاه وقال له: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، عليك بالقصد. خفف الصلاة. أي الأعمال أهم؟ قال: الصلاة على وقتها، فقال: عليك بالقصد. فقم فأنذر وربك فكبر، فقال: عليك بالقصد. أنفقوا مما رزقناكم، قال: عليك بالقصد.
هذه الأعمال من أكابر وأعظم الأعمال في الإسلام، أليس كذلك؟ ولكن لما زين خلقه وطار فيه الطيران الصقر وعبر الجوف فلم يأمره عليك بالقصد بل مدحه، قال إنك لعلى خلق عظيم. وأكده بالقسم، نون والقلم وما يسطرون، جاء بالقسمين، ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. قسم ثالث، لأن قاعدة نحوية إذا اجتمعت إن ولام للتأكيد فتعطيان معنى القسم، فثلاثة أقسام جمع على خلقه، إنك لعلى خلق عظيم. أنتم أحق بلغتكم منا، نحن عجم. لم يقل إنك لذو خلق، لذو خلق لا يدل على السيطرة، قال على إنك لعلى، سيطرت، علوت، سخرت لك الخلق كلها، خلق الأولين والآخرين سخرتها لنفسك يا حبيبي فإنك لعلى خلق عظيم. هذا زينة الإسلام. بعدما مدحه وأثنى عليه وأكد صفته بالثلاثة أقسام طلب منه المزيد وقال واخفض جناحك للمؤمنين. الرجل ليس له الجناحان، له اليدان. جناحك تشبيه بليغ. الطير إذا أصيب بالرصاص لما يسقط فينخفض جناحيه ويقدم نفسه للذبح. هذا التشبيه في هذا اللفظ. لم يقل تواضع للمؤمنين، واخفض جناحك. فما إذا أصيب الطير فهو يخفض جناحه ويقدم نفسه، اذبح، اشفي أو اطبخ، الآن أنت بالخيار. وقد وصل إلى في المكارم إلى ما وصل. كنت مرة جالس في مسجد النبي عليه السلام مختفيا، فجاء فرآني 3 شباب من جامعة إسلامية مدينة، فجاءوني قالوا السلام عليكم. وعليكم السلام. نستجيزك في الحديث. قلت أبا تعرفونني؟ قالوا لا. قلت فكيف علمتم أن لي علاقة بالحديث؟ قال بس من سيماك. سبحان الله. قلت من أين أنت؟ قال أنا من مصر. أنت؟ قال أنا من أردن. أنت؟ قال أنا من أمارات. فأنا كتبت لهم سندي تبركا، أنا أقرأ عليكم إني قرأت بخاري على محمد عبد الله وهو عن خير محمد ومحمد ياسين ومحمود الحسن ومحمد قاسم وعبد الغني ومحمد إسحاق وعبد العزيز وولي الله وأبو طاهر مدني وإبراهيم بن أحمد القردي وأحمد القشاشي وأبي المواهب الشناوي ومحمد بن أحمد الرملي وأبو يحيى أنصاري وابن حجر الأسقلاني رحمه الله وإبراهيم بن أحمد التنوخي وأحمد بن أبي طالب الحجار وحسين بن مبارك الزبيدي وعبد الأول بن عيسى الهروي وعبد الله بن أحمد السرخسي
ومحمد بن يوسف الفربري ومحمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى وإلى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالوا لي وقع. قلت أسأل قبل التوقيع سؤال. قالوا نعم. قلت ما حسن العلم والعالم؟ فقال المصري شباب كلهم. قال المصري التقوى. قلت لا. قال الأردني هكذا مصري أردني أماراتي. فقال الأردني الزهد. قلت لا. قال الأماراتي الإخلاص. قلت لا. قالوا كيف؟ قلت كلمة الزينة تطلب أن يكون شيء يرى، وإلا كيف نقول له الزينة؟ والتقوى لا يرى، الزهد لا يرى، الإخلاص لا يرى. فهذه صفات العلم والعالم لا زينة. الزينة ينبغي شيء أراه حتى أحكم عليه بالزينة والجمال. شيء لا أرى كيف أقول قبيح أو حسن؟ يقول عليه السلام حضرني الحديث لو كان الرفق خلقا، رفق خلق، لما رأى الناس خلقا أحسن منه، ولو كان العنف خلقا لما رأى الناس خلقا أقبح منه، أو كما قال. قالوا طيب ما عندك؟ أعطينا الفتوى. أعطيني الفتوى. قلت زينة العلم والعالم، زينة الإسلام والمسلم، زينة الإيمان والمؤمن، زينة الدعوة والداعي حسن الخلق لأنه يرى. حسن الخلق لا تستطيع أن تخفي، كما لا تستطيع أن تخفي سوء الخلق. وحسن الخلق يستر منك جميع العيوب، وسوء الخلق يستر منك جميع الحسنات. حسن الخلق يحببك إلى الله وإلى الناس، وسوء الخلق يبغضك إلى الله وإلى الناس. حتى الأولاد يبغضك والزوجة تبغضك. وبحسن الأخلاق تشتري القلوب، لا السيارات، قلوب. وثمن تباع به القلوب وتشترى. فالأسف طفت البلاد وقطعت المسافات واجتمعت بالغث والثمين وحضرت مع العرب والعجم. أصبحت الأمة فقراء في حسن الخلق، فقراء، سواء كان عربيا أو عجميا، عربية أو عجمية، فقراء، فقر حالك كالليلة الظلماء ينقصنا بغمر فاحش. الصلاة بالجملة، الصيام بالجملة، الزكاة بالجملة، الحج والعمرة بالجملة. كم وسعوا آل سعود جزاهم الله خيرا الحرم، يغص بالرجال والنساء. لكن إذا ذهبت تخرج وترى أهل الخلق ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. لا تكاد ترى أحد، كما قال الله تعالى ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بس هذه رجاء واحد وطلب واحد، نزين خلقنا، نحسن خلقنا. يقول سئل، جاء أعرابي يا رسول الله ما الدين؟ قال حسن الأخلاق. ثم قام وجلس عن يمينه. يا رسول الله ما الدين؟ قال حسن الأخلاق. قام عن يمينه وجاء إلى يساره. يا رسول الله ما الدين؟ قال حسن الأخلاق. فقام وقعد خلفه وقال يا رسول الله ما الدين؟ فتوجه إليه، التفت إليه
إذا التفت جميع، هذا من خلقي. إذا ناداه يا رسول الله، لو ناداني أحد منكم طارق فهذا خلقي. وإذا نودي رسوله يا رسول الله، ليس من خلقي هكذا، كان من خلقه هكذا، يلتفت جميعا. إذا نودي من شماله فلا يقول هكذا، لا يفعل هكذا، بل يفعل هكذا. نعم، يعطيه وجهه وصدره، هذا خلقه. فقال متى تفقه؟ متى تفقه؟ فغير التعبير، المعنى هو غير التعبير ليطمنه. قال وهو ألا تغضب، وهو حسن الخلق. قال الدين هو ألا تغضب. بداية الإسلام عبادة ونهايته خلق. بداية والأساس عبادة. بني، كلمة بني من البنيان، فخمسة أشياء: الإيمان والصلاة والصيام والزكاة والحج، هذا بني. ما الإسلام؟ قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ما الإيمان؟ أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وبالبعث بعد الموت. نفس السؤال، هذا سؤال في المدينة. جبريل جاء في سورة الرجل، حديث مشهور يقال له حديث جبريل. حجة الوداع نزلت اليوم أكملت لكم دينكم. فعمرو بن عبسة في حجة الوداع يسأله يا رسول الله ما الإسلام؟ فبين لجبريل بدايته، وأنا شرحت لكم. قال ما الإسلام؟ فبين له غاية الإسلام ونهايته. قال إطعام الطعام وطيب الكلام. لم يقل تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. قال الإسلام إطعام الطعام وطيب الكلام. قال ما الإيمان؟ لم يقل تؤمن بالله. قال الصبر والسماحة، غاية النهاية. هذه بداية في مدينة، ولن هذه نهاية. إطعام الطعام طيب الكلام. ما الإيمان؟ الصبر والسماحة. قال أي الإسلام أفضل؟ قال من سلم المسلمون من لسانه ويده. سبحان الله. ألن تأملوا؟ من سلم المسلمون من لسانه ويده، هذا أدنى شيء في الخلق، ليس أعلى. لا أوذيكم، ليس شيء يمدح، هذا آخر شيء. بعده يبدأ حدود سوء الخلق. لا تؤذيني، هذا ليس في الخلق على أعلاه، هذا أدنى شيء. ألا أؤذيكم ولا تؤذونني. من وصل في الخلق إلى أدنى درجة وصل في الإسلام إلى أعلى درجة. इतने को साथी पीछे ने बैठे जी इस्लाम दुआ बात है। बस हुन मैं फर्क कर रहा हूँ। मफ़हूम कलामी? من وصل في الخلق إلى أسفل درجة، من سلم المسلمون من لسانه ويده، هذا أسفل درجة. وصل في الإسلام إلى أعلى درجة. أي الإسلام أفضل؟ من سلم المسلمون من لسانه ويده. فقال أي الإيمان أفضل؟ فقال حسن الأخلاق. وصية بسيطة ووجيزة، إن قبلتموه فهو حظ مني وحظ لي ولكم. نزين نفوسنا بحسن بطيب الكلام، بالمحبة والتودد والترحم. إجازة لأن بعض الناس ينتظر.